الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب فيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. تفسير سورة تبت وهي مكية مكة وردت لا تمتابت المكلية في سورة يمتابت نبي عليه الصلاة والسلام أن كان صعد في جبل مكة وردوا ذا فرارا يوسنا سبب الله صلى عليه وسلم يا صباحا هلكه الله سبب يا صباحا إيب عربوش نبي عليه هذا الكبسوش لما تنظروا إن يبالوا لذا أبابات يزن في البقية ثم القبابي لا تجتمع في قريش يتبالوا كلهم من ماضي محمد يجالوا تتبسلوا فزاد تتبسلوا أبو العلم أبو الهبازة فقال أرأيتم إن حدثتكم إن العدو مصبحكم أو ممسيكم أكنتم تصدقونني أهم بلغاتشوني فلا ما كانت في ورغاتشو ويطلق بما لدي ورغاتشو البيجي بلغاتشو ونسرين يالاتشو قالوا نعم إن آوت انسمح لن لأن أنت قلت وشك أنت لك من زمان لن ومثل من هذا جلو قال فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد فمما هنا ولكن الذي تكون أحسن بكاتشوال له بس يكون كفاكا لجهنم ببال يأمن تتنقوه أبو جهل بطل فقال أو لهذا جمعتنا بنزلوا إن كانت لو فعلي أنه مصر يتبسل كالنزل ونقرم لهذا تبت لك سائر اليوم الله سبحانه على الناس المدد ولو للشآت نفس صورة نفجة تجأ ما تنظر في مجدد تبت يدا أبي لهب يا أبو لهب للتجرج أفوا كسروا وتب تكسر يدعونا لك ما أغنى عنه ماله نبرة جنزبك ومن السؤال القوم في كما تنتكتات وما كسب يا كابلو ويرزقك والملوك من المحلو سيصلى نارا ودجتك أساتني جبال ذات لهب يمن كالكل بالسبت ولجنسات ودجت جبال وامرأته بالسجد مستمت جبال لج حمالة الحطب تشكاني في جيدها بدرت عليه حبل من مسد يتسجى للشاي هنا قمد يدرج شريب تسمى تشكل الذي كما تبدأ حنكج عن مجبال للجليئات سورة وملك هذا هو أحد أعمال رسول صلى الله عليه وسلم فنبي أبوذك أن لن يورو أبو لهب الملك عبد العزى بن عبد المطلب الملك عبد العزى بن عبد المطلب من يوسع أبو عتبة عتيبة يمشي نظرنا أبو لهب يتبالك مشراك وجيبة كيف يا مرا ينتبارك الأمر يامرونا أبو لهب بريك الله اللي نصرف يحتباك من لهب ملك يسافر من الباربرك وجيت يبني هنا ونقر الله تكرروا أبو لهب أيضا كثير الآثار رسول الله والبوضي تلاحظوا نبي يستقي لمن دس أربعين يستقي يأكلون دس أربعين هذا بيرجع شيء جل نبر ورقة نبر جل لكن هو تيجي يستقي سؤال ورقة نوع ما أن كانوا بيجوا فأنا نبر يستقي سؤال نبر وللقراء والتنفس له ولدينه النبي عليه الصلاة والسلام توضى حج وذا كما قبل يرجع وكربوا زنبروا يوشتان قالوا زنبروا يوشتان الناس يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا إلى الفجر يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا يا مدير قال تعالى يتكترسوا وشة لو هذا صادق كاذب وشة عمله دين لكم يا تعالى إن يا يستقياتوا الإسلام دمو وزود برمسات تتاجاتوا يلاو قرطو من قال لا نبي يقول مسجد شمولين شو الوغاشو شو من قال لا يكتكتجم تاسكم مدرسة نا إيجي آيات يورد يجديكين قرناتو يمكن كان أبو أنبتال
تنأتلجنا نبي عليه الصلاة والسلام أبو بكر الصديق جارا مرتبة كدكوش جارو زكابا كل جاينا الذي جالسنا يروشي يرفلفش مثلا يرفلفش مجمل تبارك عوراء مجمل جابو سفيان يتولبلبشنا يروتش ويدرس يا أبو بكر أين صاحبك أين صاحبك أين صاحبك بس هذين بس جنبار النوم ملو يتشلفون أتاني ما تاني مرة مثلا نازكما يدرس منا من على الغابة شبنا ثم تزوجي الزمن عليه مذمما أبينا ودينه كدينا وأمره عصينا مذمم محمد يأكل مذمم محمد ما مسؤول يزداد تكاراني مذمم أنا رسول من يرد بجرو فلما رأى قال يا رسول الله أنا متعالي في قال إن هذا الكراني حتى يجب تواتر مدتان السؤال هذا ثمرة تسالك في الغير الثلاثة يوفي من قال الله تجبان فتح الله خلق كلام إذي مذمم عليكم محمد من يوم السؤال متسابقا مذمم من يبالون مذمما أبينا أنبياء المالك دين ودينه علينا أيمانة الخلال وأمره عصينا في ذا ظلم خلفه يجاري تدبالتنا እንደዚህ አዛ ካደረጋቸው ነበር ያው አልሰለመችም በምስልም አስተሳሰበ ነብዩ ስምና የመጣ ጊዜ ነው هذه سورة آية معجزة ظاهرة ودلواتها على النبوة فإنه منذ نزلت سيصلى نارا ذات لهب امرأة حمالة الحطب في جيدها ممسكة أنهما بالشقاء وآدم الإيمان قدموا من تاصل النبيات النبوة በጣም ትልቅ ሙዕጂዛ ግልጽ የሆነ ነው ለምን አላመሩበት እንደውም እሱ አቡለሃብ ሙቶ ቤቱ በሽታ ይዞት የሚተላለፍ በሽታ ነው ብሎ ልጆቹ ሙቶ ሲያበቁ ሊቀብረው እንኳ አጡ ልጆቹ በእንጨት እየገፉ ነው ወደ ገበያ ያስገቡት ይባላል ሻውቱ ሰዎች በተጀናዘው እኛው ልጁ ልጅ ማጣለ ምናምን ያርክ ሐምል ሄደ ነው አንበሳ اللهم صل عليه ከልበኒ ይችላል ተብሎ ዱዓ ተብሎበት እዛ አንበሳ ተደጋዋል በቁጥር ዙሪያውን ይመጣል ከዛ አንድ ቀን ይሄንን መደበሩ በጣም አደረጃ በቁስ ነው ተፈልክሎ ገባ እንዳየው ሰዎቹ ተኝተዋል ሰውን ሁሉ አልፎ ሰውን ሁሉ ተረባምዶ ተሰጥቶ አይ መሐመድ እኮ ገደለኝ መካ ሆኖ ገደለኝ ታወቀ ይላል